اهلا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جبنا لكم شيء جديد ان شاء الله يعجبكم. طبعا مو جديد، اكثريته يعرفونه اكثريته، انا بس اريد يستفادون الاخرين. اليوم جايب لكم حل مشكلة كيف تنزل مقطع فيديو من فيسبوك. شاهدوني شلون انزله. فتحنا صفحتي، طبعا نجي مثل ما تشوفون هي هاي الصفحة. خلينا ندور لنا، خلينا نشوف شكو جديد، بلكي مقطع فيديو على مود. ايه، هذا مقطع فيديو. وين؟ لا لا تروح بعيد. هذا مثل ما تشوفون هذا هذا المقطع، دوسوا عليه، هي على هاي، شوفوا السهم هذا، دوسوا عليه، راح يطلع لك حفظ الفيديو. لا تريد رؤية هذا الفيديو، اغلق متابعة نزار، ما يحتاج. حفظ الفيديو، خلص كل شي. هسه تقولون وين الفيديو راح؟ شو ما راح على الاستوديو؟ لا، تجون على هاي الخطوط الثلاثة، تشوفونها، دوسوا عليها، عندكم عنصر المحفوظات واحد، عنصر للمحفوظات، هذا المكان تشوفونه، هذا عنصر واحد للمحفوظات، دوسوا عليه. طبعا خياته اجى هنا الفيديو، شوفونه هذا الفيديو، دوسوا عليه مرة واحدة، راح يطلع لكم تحميل او تشوفه على مشغل الفيديو. طبعا اذا تريد تحمله دوس عليه تحميل وحمله على راحتك. ان شاء الله استفادتوا، لا تنسون اللايك والاشتراك وزيارتنا على صفحتنا معلومات الاندرويد، وشكرا لحسن المتابعة.